دي مش رفاهية ولا اختيار، دي حاجة لازم تتعمل. السلام عليكم. انا بجد مش عارفة ابدأ منين ولا اقول ايه، بس قلبي وجعني جدا ومحتاجة اتكلم يمكن الاقي حل يطمني. انا بنت متجوزة وعندي بيت، وبحاول على قد ما اقدر اكون زوجة كويسة واحافظ على بيتي، لكن في نفس الوقت انا ليا اب تعبان جدا، حالته الصحية وحشة جدا لدرجة ان هو ما بقاش قادر يتحرك زي الاول، والدكاترة كلهم قالوا حالته صعبة جدا ومحتاج رعاية واهتمام كمان اكتر من اي وقت فات. ومن كام يوم كده بابا طلب ان هو يشوفني، وقال لي ان هو محتاجني جنبه، ومش قادرة اوصف لكم الاحساس اللي جالي وقتها. حسيت ان انا صغيرة تاني، وان هو بيناديني زي زمان، وانه محتاج حضني قبل اي حاجة في الدنيا. المشكلة بقى ان جوزي لما قلت له اني لازم اروح لبابا رفض وبشكل قاطع جدا واتعصب عليا، وقال لي كلام عمره ما قاله لي قبل كده، وقال لي بالنص لو خرجتي ورحتي هناك ما تدخليش البيت ده تاني. والكلام ده كسرني جدا من جوه، لان عمري ما توقعت ان هو يحطني في الموقف ده ولا يخليني اختار ما بينه وما بين ابويا. انا طول عمري بسمع ان الزوجة لازم تطيع جوزها وتحافظ على بيتها، بس عمري ما تخيلت ان الطاعة ممكن توصل ان اسيب ابويا وهو تعبان ومحتاجني. هما اي نعم في بينهم خلافات من زمان، بس مش لدرجة ان هو يمنعني عن ابويا وهو تعبان. بقيت بين نارين، نار اني اسيب ابويا في الوقت ده واعيش طول عمري بندم والوم نفسي اني مكنتش جنبه في اصعب لحظة في حياته، ونار بقى اني اروح واخسر بيتي وجوزي ويحصل بينا انفصال. وانا بصراحة بخاف من الخطوة دي جدا، مش عشان نفسي، عشان استقرار حياتي وخوفي من المستقبل وكلام الناس، وكل حاجة حواليا بقت ضغط عليا حرفيا. حاولت اتكلم مع جوزي بالراحة وافهمه ان ده واجب عليا قبل ما يكون اختيار، وان ده ابويا اللي رباني وتعب علشاني، بس هو حتى رافض يسمعني وبيقولي ان مراتي مكانها بيتها، وان هو بقى مش عايز مشاكل مع اهلي، وانه لازم اسمع كلامه وخلاص بغض النظر بقى انا عايزة ايه. انا حقيقي تعبت من التفكير ومش عارفة الصح فين والغلط فين. كل حاجة جوايا بتقولي اروح لابويا وما سيبوش، كل دقيقة بحس ان انا بتقطع نصين، نص بيشدني لابويا ونص بيشدني لبيتي، ومش عارفة اوازن بينهم. كل اللي انا عايزاه اني اعمل الصح من غير ما اخسر حد، من غير ما اندم بعد كده على قرار انا خدته في لحظة ضعف او خوف. نفسي ابقى جنب ابويا واطمن عليه، وفي نفس الوقت برضو عايزة احافظ على بيتي من غير ما يتهد. قولولي اعمل ايه. بصي بقى، الكلام اللي هقولهولك ده يمكن يضايقك شويه، بس هو في الحقيقه لازم يتقال. انتي مش في موقف محتاج حيره اصلا، انتي في موقف واضح جدا، بس انتي اللي خايفه تاخدي القرار الصح وعماله تلفي حوالين نفسك. ابوكي تعبان وبيطلبك، وده حقه عليكي قبل اي حد في الدنيا، واللي خليكي بقى تترددي في حاجه زي دي يبقى انتي بقى تفكيرك في حاجه غلط. جوزك بقى لما يوصلك لمرحلة ان هو يخيرك بينه وبين ابوكي وهو على سرير المرض، ده على فكرة مش راجل. مفيش اي انسان طبيعي يعمل كده. انت خايفة على بيتك؟ طب وكرامتك فين؟